السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنصاوبوا شوية القريشلات. عندي هنا معلقه ديال الخميره، عندي شوية الملحة، عندي بيضة غنستعمل غير البيض ديالها والصفر غنخليه نستعملو ندهن به القريشلات ديالي. عندي 3 المعالق ديال الماء ديال الزهر، عندي شوية ديال النافع، وعندي شوية ديال الجنجلان، معلقه ديال النافع ومعلقة ديال الجنجلان كبار. عندي كاس ما عمرش بزاف ديال سنيده، وكذلك كاس حتى هو ديال الزيت ما عمرش بزاف. المهم ما عمرتهمش حتى صافي. كنحرك داك الخليط ديالي مزيان حتى كيندمج ليا. صافي كنجيب الكاس ديالي الاول د الماء، كندير الكاس الاول، كنجيب الكاس الثاني د الماء. ها البنات هنا دالي 6 ديال الكيسان اللي داو لي هاد القريشلات، 6 ديال الكيسان. صافي كندلك القريشلات ديالي مزيان، كندلكهم مزيان. كنجيب la boule ديالي كندهنها بالزيت، وكنحط العجينة ديالي كندهنها شوية بالزيت. صافي وكنغطيها ونخليها تخمر. من بعد ملي كتخمر البنات كنجيب الشكلاط وكنجيب الدجاج فاش نديرهم، كندهنها شوية بالزيت باش ما يلصقولياش. صافي كنبدا نشكلها البنات العجينة ديالي. اللي شكلتها كندير فيها الشكلاط من الداخل. نتمنى تجربوا هاد القريشلات، راه كيجيو زوينين. صافي البنات هاني كنصاوبهم، كنحط وحده حدا وحده، ندير وحيده حدا وحيده. صافي غنشكل ان شاء الله هاد العجينة ديالي ونكملها. النص غنديرو في الدجاجة ديالي، والنص غنديرو في اللاطه، وغنديرو النص الاخر في اللاطه العادية. ما غنديرش وحده، كل وحده نديرها بوحدها ونخليهم حتى يخمروا. صافي ونشعل الفران ونرميهم يطيبوا ان شاء الله. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. وكان ندريو فوقهم شوية ديال الجنجلان وكنخليوهم يخمروا. وملي كيخمروا كندهنوهم بالبيضين، كندهنوهم كندخلوهم في الفران. ها هو الشكل ديالهم ملي طابوا، ها كيجيو زوينين محمرين وهشاشين. وها الاخرين عاود درت بعجينه وحده، درت 2 شكيلات. كنتمنى ان شاء الله تجربوهم ويعجبوكم. عواشركم مبروكه، الله يدخلهم عليكم ان شاء الله بالصحة وطولة العمر وما تمنيتو ان شاء الله يا رب العالمين، لا نتوما لا وليداتكم لا عائلاتكم لا والديكم. وشكرا بزاف.